السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير على خير. نشارك معكم هاد الفيديو ديال الصابلي، وصفة ساهلة ماهلة، تجي زوينة بزاف، تتلوح لنا كمية كبيرة تبارك الله. هاد الوصفة تجي زوينة بزاف، المقادير قلال تتلوح لنا كمية كبيرة. هاد الوصفة تتسهل التجربة تبارك الله، تجي زوينة بزاف. كنتمنى من الله هاد الوصفة تعجبكم. ما تنساونيش خوتي وخواتاتي بال like، غير فضلا من عندكم ليس امرا. بارطاجي مع العائلة والاحباب اللي عنده الفيسبوك ولا الانستغرام ولا الواتساب، بارطاجي مع العائلة والاحباب. ما تنساونيش في commentaire يكون زوين، الله يخليكم ويخلي لكم معز عليكم. خليو لي الراي ديالكم على الصابلي كيف جاكم. وصفه ساهله ماهله تعجب الكبار والصغار تبارك الله. تتجي هشيشه تدوب في الفم، هاد الحلوة تتجي زوينة بزاف، ما تقنعيش من الماكلة ديالها. الحلوة زوينة بزاف، تتساهل التجربة، وصفه ناجحة 100%. ندوزو مع المقادير. 4 ديال البيضات، كاس ونص ديال السكر glace، كاس ديال الزيت، نص كاس ديال crème pâtissière، 2 vanille، مارغرينه. الصابلي راه ما فيهش الخماره. نجيب واحد القصريه، بسم الله. ندير مارغرين، وبيصه الملحة، ندير vanille. درت vanille، غندير دابا السكر glace. عندي واحد الصلصيه ديال فلو كراميل، انا عندي الحجم الكبير، واللي عنده صلصيه كبيرة صغيرة ديال 30 ريال راه يديرها كاملة. من هاد الكبيرة غادي ندير منها معلقه. الكراميل تيعطي لهاد الصابلي تيعطي واحد اللذة زوينة. نزيد الزيت، نخدم دابا المكونات مزيان. دابا مارغرين وسكر glace راه بالزربه تيتخدموا، تياخذوش الوقت بزاف، ماشي بحال السنيده. نخدم دابا الخليط مزيان حتى يولي على شكل ديال كريمة. هز دابا الزيت راه بسهولة باش غيتخدم الخليط، غتخدمو بالزربه غادي يولي بحال شكل ديال الكريمة. نزيد دابا البيض، نخدم دابا الخليط مزيان. ندير دابا la crème pâtissière، نخلط دابا الخليط مزيان. الصابلي ساهل ماهل، واخا على مرة وحده ما تكون صايباتو الوصفة بالزربه تصايبها، وصفه ساهله ماهله. معلقه ديال فلو كراميل، فلو كراميل تيعطي لهاد الصابلي تيعطي واحد الذوق زوين. دير طحين شوية بشوية، طحين غربلته، والطحين في الحلوة عينك ميزانك، ما تحتاجيش باش تعبريه. المهم تخلي العجينة خفيفة، العجينة ما تقصحيهاش. هاد العجينة ديال الصابلي راه عجنتها مع الصباح ودرتها في الثلاجة حتى العصر، عادك باش صايبتها العصر، صليت العصر عادك بديت فيها. مورا بالزربه تيتصايب، ما تياخذش معنا الوقت بزاف. صافي دابا غادي نديروه في الثلاجة. درت دابا واحد البلاستيكه، ندير دابا شوية طحين، درت دابا الكمية اللي بغينا نصايب. العجينة دابا راه باردة، الوقت اللي قدات في الثلاجة ولات العجينة باردة، تدينا دابا ساهله في الخدمة، تدار في الثلاجة تتولي ساهله في الخدمة. العجين ديال الصابلي ضروري تخليها خفيفة، ما تكونش قاصحة، باش الوقت اللي تحطيها في الثلاجة ما تقساحش العجينة، ما تشربش. على حساب الدقيق، كاين الدقيق اللي تيشرب داك الماء ديالو، كاين الدقيق اللي تيبقى عادي. دابا حسابي النوع ديال الدقيقة اللي هتستعملي. صافي درت دابا هاد القطاعات نحطها في الدقيق، تنطبع بها الحلوة. غادي نمشي على كاع بهاد الطريقة. دابا نرقق العجينة باش يجي الصابلي يجي زوين. دابا من تزيد وحده ما وحده يزيد داك الصابلي تيجينا زوين. غادي دابا هاد المرسوم هو باش غادي نخدم الحلوة، نخدم بالوجوه بجوج. غادي نمشي عليه بهاد الطريقة. تندير دابا سطر بسطر، سطر عادي وسطر ديال الحلوة اللي متقوبه. دابا ملي نجيو نجديوهم تيجيونا بحال بحال، ما يجيش تيجيوناش فاوتين في الحساب. فغادي نحيد لها الطريف، حيد دابا كاع الجناب. ساهله من نضربو هاد المرسم دابا تسهل علينا الخدمة. نتمنى ما نكونش طولت عليكم، غادي نختصر معكم الوقت، ما بغيتش نطول عليكم بزاف. هذا هو الصابلي ديالنا طاب، طيبته على عافية مهيله. السكر ديال السنيده، غنعبر هاد ال confiture بالكاس ديال العنبه، غادي يعطينا كاس ونص، وغادي نزيد نص كاس ديال الماء، نزيد واحد المعلقة ديال الجليكوز، وغادي نقص عليه الراس على عافية مهيله، نخليه يطبخ واحد شوية. من ما وجدت الكاوكاو، وضروري هاد ال confiture باش غادي نلصقوا الحلوة، نلصقوا به سخون، ما نخليوش يبرد. ونص كاس ديال الماء، نزيد دابا معلقه ديال الكريكوز، الكاوكاو. هذاك الكاوكاو البلدي هو اللي قطعته مزيان، قطعته عير بالموس، راه كاين اللي تيبيعوه مقطع. هاد تيكون في العلبات، تيكون مصايبينو مقطعينو، لكن ما تعجبنيش داك اللي تيكون مقطع هكا. جبتو قطعتو هكا على الذوق ديالي، قطعتو بالطريقة اللي تعجبني، درتو في الفران تحمر. صافي هذا هو ال confiture هو وجد دابا، هي الطريقة تنمشيو عليها. درنا دابا الحلوة الوجه ديالها وتنحطو في الكاوكاو. ندير واحد الكمية هذاك باش نصايب. دابا المعلقة نحط بحال هكا في الحلوة غير من الوسط. نحط دابا الكاوكاو بحال هكا من الجناب ماشي كاع لي كاع بهاد الطريقة هكا، ما نحتاجش باش نسرح ال confiture كاع في الحلوة كاملة. راه عمتى تحطي الحلوة داك ال confiture تيسرح في الحلوة كاملة. ندير واحد المعلقة ونعمر دابا الصابلي من الداخل بحال هكا عاي شوية ال confiture، داك العوينة من تحطي بحال هكا ال confiture تعطي واحد المنظر زوين. عليه كاع بهاد الطريقة بحال هكا. تبارك الله الكمية اللي حنا صابلي. نتمنى من الله هاد الوصفة تعجبكم ونكون خفيفة على قلوبكم ونكون طولت عليكم. تساونيش خوتي خواتاتي بال like غير فضلا عندكم ليس امرا، واللي ما مسارك يبرك على الجرس باش يوصل له كل جديد. تنشكر كاع المشاهدين وكاع اللي متبعيني من بداية القناة. تنشكر الناس اللي بحال دخلوا عندي القناة، نقول لهم مرحبا بكم الف مرحبا، مرحبا بالجميع. وتنشكر صحاب القنوات اللي دخل عندي راه تندخل عنده، والقناة بالمشاهدين ديالي، القناة باش زايدة لقدام بالفضل ديالكم، بالفضل ديالكم باش نبحث على المزيد ونحط لكم الجديد. ما تنساونيش بارطاجيو الفيديو ديالي، الله يخليكم يخلي لكم معز عليكم. كنتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.